ننتقل الآن مشاهدينا إلى الفقرة التفاعلية وأحدث ما ورد على وسائل التواصل الاجتماعي مع صولة. شفتي الجمال يا صولة؟ صباح الخير. صباح النور. احتفالات غير شكل موجودة عند يونيفرسال ستوديوز. صباح الخير يا صولة. صباح الخير يا عمر. اي هاشتاج اليوم ولا فيش هاشتاج؟ بلا في هاشتاج. على شو ضيعتوا فلوسكم او على شو رح تضيعوها؟ رح نضيعها على السفر مبدئيا. ضيعناها طبعا انا شخصيا حالي كحال العديد من الفتيات على الثياب والاكسسوارات. هذا اهتمام الفتيات فعلا. صحيح. انا ضيعت على اشياء كثيره، انا ما اعرف امسك فلوس في ايدي او اعمل سيفنج. الاكل على الشباب ضيعوا فلوسهم. وهذا شيء سيء يعني حقيقي، يعني مش شيء نفتخر فيه، بس نعمل ايه؟ تنشوف رواد تويتر على شو صرف. الفلوس مش كل حاجه، هذه العباره لا تعجب الكثيرين طبعا. ولكن في الحقيقه هي كل شيء. دشن رواد تويتر هاشتاج ضيعت فلوسك على، فلنتابع بعض التغريدات. ونبدأ أولى التغريدات مع أحمد، حيث قال عايز أضيعها في لبس الشتاء. أنا كمان معه. نعم. أما محمد فقال الفلوس مش كل حاجة، أهم حاجة محبة الناس والصحة. أما أحمد فقال الوجبات السريعة، بس دي حاجة لذيذة جدا. ننتقل إلى عاطف، حيث غرد قائلا ضيعت فلوسي على كتب الكلية. والله برافو عليك، يعني اخر تغريده فعلا هي احسن مكان واحد يخلي فلوسه فيها الا وهو العلم. صحيح. لكن لما يقولون انه الفلوس ليست كل حاجه فلا لا توقف. في مقولة أخرى الواحد بيحكي إنه أنا بجيب المصاري مش المصاري، أنا عملت المصاري مش المصاري. صحيح. اللي بتعمل الشخص يعني. وفي مقولة أخرى تقول أنا أعمل عشان أعيش مش أعيش عشان أعمل. نعم. بالنهاية كمان الفلوس هي وسيلة لنعيش يعني. نعم. بس مش هي كل شيء. نعم. تعاني في كل شتاء من السعال وفي نفس الوقت أنت عاشق للشوكولا، إليكم حجة طبية لتناولها يوميا، فلنتابع. يعني أنا ورايا أكثر شيء حبينا هيدا الشيء، لأنه الشوكولا غير إنه بيشيل الستريس، كمان هلا السعال بيخفف السعادة. يعني كل يوم بدل ما تاخذي دواء خذي حبة شوكولا. وإلى الفيسبوك ومع فيديو طريف لمداعبة طفلة يحظى بمئات آلاف المشاهدات على مواقع التواصل الاجتماعي، فلنتابع. I'm gonna get you. I'm gonna get you. يعني ضحكتها بتضحك وبتوجع القلب بنفس الوقت. لا الكلابيز اللي عجبونا. كلبوزة. نحن بلبنان بنقول طبوشة. إلى هنا تنتهي فقرتنا، نستقبل مشاركاتكم على صفحاتنا على وسائل التواصل الاجتماعي الظاهرة أسفل الشاشة. نشكركم للمتابعة.